قال بالحرف وهو كيخاطب مواطن، قال لهم سنوفق، قال لهم كونوا هانيين، عندكم نقص في الاطباء غيوجدوا، الدواء غيوجد، المعدات غتوجد. كيبان بان كان خص غير الوزير يخرج المشاكل. واش في اعتقادك واش وعود ديال السيد الوزير يوفر اطباء وممرضين وسكانيرات والدواء، واش يمكن يوفرها ولا لا؟ خصو عصا سحريه. ها؟ خصو شي عصا سحريه في المغرب كامل. شوف، نكونوا جديين، هادشي ما يمكنش الواحد يمكن يضحك عليه هكذا، ولكن نكونوا جديين. واش كتظن دابا حسب التصريحات ديالهم، الاحصائيات ديالهم، العجز في الاطباء هو ما يقرب 30,000 طبيب، على الاقل 30,000 طبيب. واش كتصور التكوين ديال الطبيب الا خدينا واحد عنده الباك اليوم خصو 6 سنين 7 سنين باش يرجع طبيب غير الطب العام، واش كتصور بانه هذا العجز ديال 30,000 طبيب غادي يمكن يتحل في سنتين؟ علاش كيقولوا واحد؟ لا باش نكونوا جديين، ما نتكلمش على العجز ديال الممرضين اللي توصل ل 50 الى 55,000. لا واش ما عارفش هو ولا شنو؟ علاش دار هذا التصريح؟ ما فهمتش. هذا واش هادشي جديد؟ هادشي كانوا الوعود. شوف المغاربة 50 60 سنة وهما كيعطيو المسؤولين كيعطيو الوعود والواقع تيتكلم. اذا بصراحة بغيت رايك رجاء سي نجيب، وما